السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم في درس جديد. هنا سوف نتحدث عن ملاحظات عامة وضوابط يتوجب عليك الانتباه والاهتمام بها. عند توفر المنتجات على متجرك، وعند إضافتك المنتجات على متجرك من خلال مورد معين، يتوجب عليك المتابعة بشكل كل يومين، كل 3 أيام، كل أسبوع، عن ما هو موجود عند المورد. فكل ما كان لديه منتجات جديدة يمكنك إضافتها إلى متجرك إذا كان عليها الطلب على كل الأحوال. أيضا أعود وأكرر نفس ما قلته في الدرس السابق، يتوجب عليك أن تقدم دائما أسعار مميزة وعروض للعملاء، ديسكاونت، خصومات، اون سيل، هوت برودكت وما شابه، والاهتمام بجميع المناسبات بدون استثناء لتجني أكبر قدر من الزبائن. ايضا اختيار المنتجات. تحدثنا عن ضروره ان تقدم منتجات جيده، وهذا الموضوع أنا سوف نخصص له وحده كامله نتحدث بها عن تحديد النيتش وقياس مدى جوده هذه المنتجات من حيث الطلب. يعني هل ان هناك طلب على هذا المنتج ام لا، حتى لا تضيع وقتك هراء في امور لا داعي لها. واعود واكرر هنا وانبه شيء مهم جدا: كل منتج له مشتري، حتى وان كان المنتج مستعمل. فهناك في البيع من خلال دروب شيبينج 3 مستويات للمنتجات. لدينا نيو برودكت، منتجات جديده. لدينا ريفوربورد برودكتس، منتجات مجدده تم تجديدها. لدينا منتجات يوزد، مستخدمه. نعم، هل هناك اشخاص حول العالم يقومون بشراء ملابس مستخدمه او ادوات مستخدمه او اجهزه مستخدمه؟ نعم صحيح. كل منتج له زبونه، لا تقلق، لا داعي للقلق نهائيا. يمكنك ايضا اضافه في دروب شيبينج اجهزه ومنتجات جديده، ويمكنك اضافه منتجات مستعمله، ويمكنك اضافه منتجات مجدده. هذا كل شيء متاح ويمكن. معظم المواقع التي شرحت عنها تقدم خدمه منتجات جديده، وبعضها مثل اي باي وامازون يقدم بعض المنتجات المستعمله او المجدده. وحتى ايضا بعض المواقع الصينيه تقدم خدمه المنتجات المجدده، خصوصا في موضوع الموبايل، مثل موقع سانشاين اونلاين. اذا هذا ما كنت اود ان انوه له. ايضا انا انصح الجميع بان يقوم بالتجربه والعمل على بيع منتجات في بلده بدايه، وعلى ان تقوم بزياره تجار الجمله الذين يعملون في بلدك. اذا كان يرغبون بشراء منتج معين، عليك ان تبحث عن منتجات هم قد يرغبون بها، وان تقوم وان تحاول ان تشتريها لهم من الصين او من امريكا او ما شابه، وان تجيبها لهم في بلادهم. هذا لا مشكله. يمكنك ان تقوم بالتجربه على صنف معين، على قطعه واحده او قطعتين، وان توصلها الى بلدك. واذا كان كل شيء على ما يرام، يمكنك ان تقوم بالتشبيك مع عدد من التجار او مع تاجر معين، وتقوم بجلب كميات كبيره له. فليس كل التجار لديهم خبره كافيه بالانترنت وبخبايا الانترنت والبيع والشراء اونلاين، وانت يمكن ان توفر عليه تكاليف وعناء السفر ووقت كبير سوف يهدره في التفكير والذهاب وارسال اموال واتاء اموال وما الى ذلك. يمكنك ان توفر عليه هذا الشيء، وايضا ان تربح بالتاكيد يعني. فبذلك انا انصح بان تقوم بالتجربه. جرب ان تقوم بالبيع في بلدك وفي مجتمعك وفي الدائره الضيقه التي من حولك. في درس جديد هنا سوف نتحدث عن كيفيه البيع بدروب شيبينج من موقع امازون، والى موقع اي باي. وهذا ما كنت قد تطرقت اليه، ولكن بشكل مختصر في الدروس الاولى، حيث تحدثت ان بالامكان ان ناتي بمنتجات من موقع امازون الى موقع اي باي، وذلك من خلال عمليه دروب شيبينج. هناك العديد من عمليات طرق الشراء للمنتجات والبيع من خلال موقع اي باي. فمثلا هناك ريتيلز، وهو عباره عن شراء منتجات او وحدات فرديه وبيع منتجات بشكل مفرد، وتغليف وشحن المنتج للزبائن بشكل مستقل. وهناك الهول سيل، وهو باللغه العربيه الشراء بالجمله، اي شراء مخزون كبير للمنتجات والتخزين وبيعه بشكل مفرد او بكميات كبيره، وتغليف وشحن المنتج للزبائن بشكل مستقل. وهناك ايضا دروب شيبينج، وهي الطريقه التي
نريد أن نركز عليها هنا، وكيفية كيفية بيع المنتجات من موقع أمازون في موقع إي باي. أعود وأكرر بتعريفي لدروب شيبينج. هو وسيلة بيع لعرض المنتجات، وعندما يتم شراء المنتج نقوم بشراء المنتج من المورد وإرساله إلى عنوان المشتري. هذا باختصار هو دروب شيبينج. ومعه نكون متفقين مقدما مع العميل مع المورد على طرق العمل وأسعار المنتجات بالنسبة لنا، وبعد أن تتم عملية دفع دفع ثمن المنتج للمورد، يقوم المورد بعملية التغليف وشحنه إلى بيت المشتري بناء على العنوان الذي نقوم بكتابته إلى المشتري. وأما نحن فلا يكون لنا أي دور في موضوع التغليف وإرسال شحن المنتج. كيف يمكن عمل دروب شيبينج من أمازون؟ دروب شيبينج من أمازون هو عمل مماثل نسبيا لما نتحدث عنه في هذه الدورة فيما يتعلق بدروب شيبينج، ولكن الفرق هو أن المنتجات يتم نقلها إلى موقع إي باي دون معرفة بائعين موقع أمازون أو التنسيق معهم من قبل، ويتم شراء المنتج منهم بعد أن يتم شراءه من متجرنا في موقع إي باي. هذا هو باختصار شديد. عندما يكون لديك حساب بموقع أمازون، ومن بعدها نقوم بوضع عنوان الزبون الذي اشترى منا هذا المنتج، وبعد ذلك البائع في أمازون سيقوم بإرساله له تماما. فالموضوع جدا بسيط. هناك إيجابيات وهناك سلبيات في هذا العمل. الإيجابيات تتوفر منتجات بكميات جدا كبيرة في أمازون، يمكن لعشرات الملايين الوصول إليها. سهولة العمل، خدمة عملاء ممتازة جدا خصوصا في أمازون وإي باي. فترة الشحن تصل إلى داخل الولايات المتحدة الأمريكية إلى 2 داي أو وقت، أو أحيانا next day اليوم التالي، يعني يومين فقط. الإمكانية لرفع القيود عن الحساب في موقع إي باي. كلما زاد البيع لديك في إي باي كلما زادت فرصك برفع القيود، يعني يسمح لك برفع كمية أكبر من المنتجات، $500، $1000، $2000، 10,000 وحتى $1,000,000. إذا هذا هو الشيء الجميل في أن تقوم بإضافة منتجات من أمازون إلى إي باي والترويج أيضا لها. والربح أيضا سهل وبسيط جدا في هذا الموضوع بالنسبة للربح. وهناك بعض السلبيات، ومنها عدم وجود رقابة على المخزون والتسعير. في المخزون قد ينفذ عند بيعك للمنتج، وعند مصادفتك لهذه المشكلة يتوجب عليك أن تقوم بإعادة المبلغ إلى من يشتري منك، وأن تقدم له رسالة اعتذار، أو أنك ستقوم بجلب المنتج له بعد 3 أيام أو أسبوع. أيضا هناك العديد من المنافسين بموقع إي باي، هناك عدد كبير جدا، ولذلك يتوجب عليك أن تكون صبورا في ذلك. إذا هذا فيما يتعلق بموضوع دروب شيبينج من موقع أمازون. ولكن قبل أن تبدأ في هذا العمل في موقع الدروب شيبينج بأمازون وإي باي، يتوجب عليك، وهذه نصيحة حتى لا يتم إغلاق حسابك في موقع إي باي، وهو أن تقوم بعمل التالي: بيع منتجات بطريقة دروب شيبينج من موقع أمازون لموقع إي باي ممكن أن يساهم بتطور حسابك إلى حد كبير وإلى رفع سقف القيود، وكذلك لا يتطلب استثمار مبالغ كبيرة من المال إطلاقا، ويسمح لك بتحميل المنتجات تقدر قيمتها بملايين الدولارات. أيضا تسمح لك بالحفاظ على المال الذي تجنيه لشراء منتجات خاصة بك في المستقبل، مما يعطي الإمكانية للمنتجات الخاصة بك بأن تكون بنتائج البحث في الصفحات الأولى في موقع إي باي، وهذا شيء جيد جدا. ومع ذلك من المهم أن تتذكر أن أن العمل بشكل صحيح ومنظم، وعدم البيع بطريقة مباشرة بما أتحدث عنه قد يؤدي إلى إغلاق حسابك بموقع إي باي، وإذا كان جديد نسبيا. وحتى تقوم بالعمل في السيف سايد وفي الأمان، أنا أنصحك بأن تقوم بعمل التالي، وهو أن تقوم ببناء حساب في إي باي والعمل بتدرج، كأن تقوم ببيع منتجات مستعملة، أو أن تقوم ببيع أدوات مجددة، وأن تجني عدد من الردود
أو التقييم على حسابك يصل إلى 20 30 50 رد إيجابي من المبيعات. فضلا عن ذلك يجب أن تأخذ بعين الاعتبار العمولات التي عليك دفعها بعد بيع المنتج، وأن تعرف كيف تحسب فارق الأرباح، والعمل بطريقة تدريجية منظمة دون إثارة الشكوك إلى الروبوت بموقع اي باي. هذا شيء مهم جدا يجب عليك الانتباه اليه، والا خلال ذلك ستكون النتائج عكسيه وسيتم حظر حسابك. هذا ما كنت اود ان انوه اليه في كيفيه البيع من اي باي وما بين اي باي وامازون من خلال الدروب شيبينج. شيء اخير اود ان انوهه، انا كما تحدثت في البدايه، هذه الدوره دورة متجددة أقوم بإضافة الدروس تباعا. فهنا أنا شخصيا لدي متاجر سأقوم بعمل حساب جديد في إحدى هذه المواقع التي كنت قد شرحت عنها، أمازون وإي باي وأليكسبريس وديني ديل وجميع هذه المواقع. سأقوم بإنشاء حسابات من خلال هذه المواقع وعمل أفليشن وإضافة منتجات وبيع منتجات وترويج إلكتروني لهذه المنتجات. إذا الدورة في البدايات. هنا القسم الأول من الدورة تم تجهيزه ورفعه والآن من خلال أونلاين. أتمنى الاستمرار في مشاهدة الدورة ومشاهدة التحديث أسبوعيا. كل أسبوع سيتم إضافة بإذن الله سيتم إضافة تحديث ودروس جديدة ووحدات جديدة في هذه الدورة، حتى الجميع يستفيد ويتمكن من معرفة العمل بشكل حقيقي على موضوع الدروب شيبينج وبشكل عملي. إلى هنا دمتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.